وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. बैठे खाना हो गया ले लेंगे وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. हाँ ठीक है मैं बात करूँगा घर जाके आज जवान पड़ी والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. ما شاء الله سبحان الله.
إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. ما شاء الله، سبحان الله، الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو. هو الله الذي لا إله إلا هو. कम कर दे और तेज कर दे। عالم الغيب والشهادة. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة. ما شاء الله، سبحان الله. عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم.
الذي لا يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. ما شاء الله سبحان الله. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله